السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نفصلوا جليلبه مخزنيه ديال بنيته صغيرة عندها عامين، وغير بطرف ديال الثوب، ما عندناش ثوب صحيح. غادي نديرو الموزون في الكميمات وغادي نديرو في جويب. هاد الثوب كنشاط لينا غير واحد اللبسه، قلنا نستغلوه، وهذا حتى هو كان عندنا غير طرف. غادي نشوفوا الطول اللي فيه واش غادي يكفيني الطول ديال الجلابه ديال البنيته. الطول عندها 65 سنتيم، غادي نعبر من الجهة ديال الحاشية 65 سنتيم. عندي 65 سنتيم، ما بقات لياش فين ندير العطفه، غادي ندير ليها عطيفه غير صغيرة. ما غاديش نطوي الثوب كيف ما كنطويه دائما، هاد المرة غادي نطوي غير بهاد الطريقة حيت غير بنيته صغيرة باش نستغل المسافة اللي بقات لي، نخرج منها القب. غادي نشوف في هاد المسافة واش عندي جلايل، عندي فيهم 23، غادي نقاد 23 في داك المسافة، وغادي نقاد الثوب مزيان، وغادي ندور جهتكم باش يبان كتر. دائما نشوف الجهة اللي غادي نفصل منها عرض الكتف واش مقاده. ما عنديش مقاده، غادي نقادها واحد شوية. ما غاديش نفصل على وجهه، ما نطراسيش على وجهه، نطراسي على الظهر ديالو. غادي ندخل في العنق 5 سنتيم، وفي الخلف غادي نهبط سنتيم ونص، 2 سنتيم. عندي في العنق 6 ديال السنتيم، وغادي ناخد عرض الكتف مقسوم على 2، 13 سنتيم، وغادي ننزل بالتسطيح ديال الكتف داك 6 ديال السنتيم. غادي نهبط من الكتف 2 سنتيم، وغادي نحدد خط الكتف. التركيز عندي فيه 17 سنتيم، غادي نحدد خط التركيز. غادي ناخد دورة الصدر مقسومة على 4، زائد 2 سنتيم ديال التوسع، زائد سنتيم ديال الخياطة من جميع الجوانب، ما تنساوهاش. غادي نهبط بارتفاع الحزام 24، غادي نحدد خط الحزام. الدورة مقسومة على 4، زائد 2 سنتيم ديال التوسع، زائد سنتيم ديال الخياطة، 14 سنتيم، زائد 2 زائد 1 ديال الخياطة. غادي ناخد الطول النهائي من رأس الكتف، غادي نديرها الطول كامل. غادي نحدد خط الجلايل. في الجلايل غادي ندير 23 سنتيم، غادي تكون بفتيحات في الجناب، وغادي نصيل خط الحزام مع الجلايل. بعد المرة ما كنديروش الارداف، كنلاقيو من الحزام الجلايل بالنسبة للبنيتات الصغار، او من دوره الصدر للجلايل، واخا ما ديروش حتى دوره الحزام. غادي ندخل 2 سنتيم من التركيز وغادي ندور على شكل دائرة. غادي نطلع ب3 سنتيم او 2 سنتيم في الجناب ديال الجلايل باش ما يجيونيش داك الجنيبات طايحين، وغادي نقطع. غادي نحيد الجهة ديال الخلف، غادي نخلي غير الجهة ديال الامام. غادي نقادو مزيان وغادي نقطع العنق. غادي ندير فتيحه فيها 6 سنتيم. وغادي ناخد تبطين، غادي نصايب تبطين ديال العنق ديال الامام. غادي نطوي الثوب على 2 وتكون عندي جهة مسدودة. وغادي نطراسي على العنق، والفتيحه اللي خلينا غادي نزيد من تحت الفتيحه اللي خلينا 2 سنتيم او 3 سنتيم. غادي ندخل بواحد 7 سنتيم 6 سنتيم، وغادي نطراسي بهذه الطريقة. كيجي بهاد الطريقة هادي، خصو يجي قد ما يجيش كبير وما يجيش صغير. في الخياطة ان شاء الله غادي تشوفوا الطريقة ديال الخدمة ديالو كيفاش كيجي وشنو هو الدور ديالو. غادي نهبط هنا ب6 سنتيم وغادي نطراسيها. هذيك هي الفتيحه اللي غادي تكون في العنق. وغادي نطراسيها حتى في التبطين. غادي ناخذ الكميمات قبل ما نفصل الموزون، نوريكم كيفاش طويو الثوب الا ما كنتوش غادي ديروا حتى نتوما الموزون. غادي نحيد اللي زايد. كنطوي الثوب على 2 وغادي نولي نردو على 4، وغادي نشوف هاد المسافة واش عندي فيها التركيز. الا ما كانش عندي غادي نولي نقلب الثوب بهاد الطريقة هادي، وغادي ناخد التركيز وعرض الكم. دابا غادي نرجعو للموزون، غادي نقاد، ودائما كنشوف الموزون الجهة اللي كتكون نازله لتحت هي اللي غادي تجيني في عرض الكم. غادي نطوي الثوب وغادي نشوف الجهة اللي غادي تخرج لي العبار اللي عندي في الاكمام. من بعد ما قديت الثوب غادي ناخذ التركيز اللي حطيت في الامام وغادي ننزل ب5 ديال السنتيم. غادي نحدد خط التركيز وغادي نتاكد واش عندي 17 سنتيم هي هذيك، حيت بعض المرة ملي كنزلو ب15 سنتيم تيكبر عندنا العدد. غادي ناخذ الطول ديال الكم غنقصو منه 6 سنتيم اللي نزلنا بها في عرض الكتف. عرض الكم غادي ناخذ فيه 12 11 10 سنتيم شحال ما بغيتي على حسب الاتساع اللي باغا في عرض الكم. وغادي نصيل بخط بين عرض الكم وخط التركيز، وما تنساوش داك 6 سنتيم اللي نزلتو بها في الكتف او 8 سنتيم او بشحال ما نزلتو تحيدوها من الكمام باش ما يجيكمش الكم طويل. الموزون شوية صعيب في التقطاع ديالو، خاصك تعطيه الخاطر. في العطفه ديال عرض الكم خلي 2 سنتيم او 3 ديال السنتيم. نفصل ليها واحد الجويب. غادي ديري فيه القياس اللي بغيتي، قياس اختياري، الا بغيتيه كبير او لا بغيتيه صغير. واحد 5 ديال السنتيم في العرض. وفي الطول 13 سنتيم. داك الزيادة اللي عندنا في الثوب غادي نخليها، غادي ندخلها لداخل وغادي نعطف عليها. هذيك غادي ندخلها لداخل وغادي نعطف في الجيب عادي، غادي نعطف السنتيم مع الجنيبات. غادي نشوف الطرف اللي بقى لي، غنفصل منه القب. نعبرو نشوف واش عندي 28، حيت القب غادي ندير فيه 28 في الطول. ما لقيتهاش عندي من داك الاتجاه، غنولي نطوي الثوب العكس. من الاحسن ما تنقصوش على هاد العبار اللي غادي نعطيكم باش ما يجيكمش القبيب صغيور بزاف. غادي نهبط من هنا ب 28 سنتيم، هاد العبار كيجي هو هذاك. الجهة المسدوده غادي ناخذ 20 سنتيم، وغادي ناخذ حتى من هنا 20 سنتيم، وغادي نلاقي النقط باش يبان لكم طريقه الفصاله ديال القب. بالنسبة لهاد البلاصة هادي غادي ندخل ب5 ديال السنتيم، وغادي نصيل بخط. هاد المسافة اللي كتكون عندي هنا راه هي ديال العنق ديال الامام والخلف، غادي تعبريها وغادي تشوفي شحال عندك. العدد اللي غادي تلقاي عندك تما هو اللي غادي تنزليه في داك الخط. غادي نوقف السنتيم بهاد الطريقة. العدد اللي عندك هو اللي غادي تنزليه، لقيتي 15 غتنزليها، لقيتي اكثر غادي تنزليها. وغادي نقسم المسافة على 4 بهاد الطريقة. غادي ندخل من الجهة لداخل ب0.5 نص سنتيم، وهنا بنص سنتيم. وغادي نطراسي ونصل النقط مع الجهة اللي عندي مسدودة اللي فيها 20 سنتيم. وهذه هي الفصاله ديال الجلابه ديالنا ديال عامين مخزنيه. الا كان عندكم شي سؤال خليوه ليا في التعاليق، ونتلاقاو في الفيديو ديال الخياطة ديالها ان شاء الله، والى اللقاء.